اهلا بيكم فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام والمسلسلات. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. حلقة النهاردة اساسها التمثيل والقدرة على اقناع المشاهد، لاننا النهاردة جبنا لكم افلام البطل الواحد او الممثل الوحيد. الافلام اللي 75% ل 100% منها بتبقى من بطولة شخص واحد بس. الجميل في الافلام دي لما تشوفها انك ما بتملش منها، وده بسبب قوة ابطال الافلام دي، انها تقدر تعمل فيلم اكتر من ساعة ونص لوحدها. طبعا الافلام اللي من النوع ده مش كتير، عشان كده احنا النهاردة جبنا لكم افضل 5 افلام من افلام البطل الواحد. حلقة حلوة قوي، يا رب تعجبكم، ويلا بينا نبدأ. في المركز الخامس فيلم اسباني من انتاج نتفليكس لسنة 2023. الفيلم اللي اتصدر من منصة نتفليكس في الايام الاخيرة، وبيحكي عن اسرة لاجئة بتحاول الهرب من البلد اللي هي فيها، لان بسبب الظروف الاقتصادية اللي بتمر بيها البلد، قررت البلد دي انها تقتل كل الحوامل والاطفال عشان تهرب ميا الحامل هي وجوزها في سفينة بضايع، وكان معاهم عدد كبير جدا من الحوامل والاطفال. بس للاسف الامن بيكتشف حالة الهروب دي وبيهاجم السفينة، وبتتفرق ميا عن جوزها، وبيقتل الامن كل اللي كانوا على السفينة ما عدا ميا اللي قدرت تستخبى جوه كونتينر. الكونتينر ده وقع من السفينة في المية. يا ترى بقى ايه اللي هيحصل؟ ده اللي هتشوف في احداث الفيلم. Voy a ir a por ti, te lo prometo. Pero no sé cuánto tiempo voy a aguantar. No voy a poder. Aguanta, mi amor, aguanta. Vamos a salir de aquí. Te lo prometo. في المركز الرابع فيلم من إنتاج 2013، بطولة منفردة لروبرت ريدفورد. الفيلم اللي بتدور أحداثه في المحيط الهندي، لواحد خرج في رحلة منفردة كده باليخت بتاعه. بعد ما صحي من النوم بيلاقي اليخت بتاعه مخروم، والمية عمالة تدخل في المركب من كل حتة، وده بسبب حاوية شحن كانت عايمة في المحيط خبطت فيها. فبيحاول بكل الطرق الممكنة انه يصمد او يشوف طريقة يصلح بيها المركب، لانه فقد كل معدات الاتصال بسبب المية اللي دخلت جوه المركب. كل ده كوم، وان تيجي عاصفة قوية جدا في الظروف ده كوم تاني خالص. يا ترى بقى هيصمد في العاصفة دي وهيقدر ينجي؟ ده اللي هتشوفه في احداث الفيلم ده. في المركز الثالث فيلم روعة من إنتاج 2021، من بطولة أستاذ أفلام البطل الواحد توم هانكس. الفيلم اللي بتدور أحداثه في نهاية العالم بسبب تغير المناخ وارتفاع درجات الحرارة الرهيبة اللي بقت أشعة الشمس فيها مدمرة لأي حد بيتعرض لها. بيحكي الفيلم عن الناجي الوحيد عالم الروبوتكس فينيش وينبرج، اللي عايش لوحده مع كلبه وأهم حاجة في حياته جودير. فينيش اللي بيقضي وقته في الشوبينج في المحلات الفاضية الموجودة والكلام مع الخيال كعادة توم هانكس، وبعد كده بيرجع عشان ياكل ويأكل كلبه جودير. فينيش بيكتشف إصابته بالسرطان وإنه قدامه في الدنيا أيام معدودة، وده اللي خلاه يخترع إنسان آلي كل مهمته إن هو يحمي جودير عشان بعد ما يموت يلاقي حد بيهتم بيه. وقرر بعدها يطلع في رحلته الأخيرة عشان يدور على أي حياة على كوكب الأرض. يا ترى بقى إيه اللي هيحصل؟ ده اللي هتشوف في أحداث الفيلم الروعة ده. Come and see this.
We should be safe once we get into the mountains. But things will happen. Like 150-degree heat, UV radiation, and people hiding in the shadows. Do you think we'll make it? Not without my team. What we do together. I believe in you, Finch. في المركز الثاني فيلم من إنتاج 2015 بتدور أحداث الفيلم أثناء مهمة بشرية لكوكب المريخ، لما بيعتقد الجميع إن رائد الفضاء مارك واتني في إعداد الموتى بعد ما عاصفة شديدة جدا اتعرضت ليها البعثة، وقدر ينجي كل الطاقم ما عدا مارك. بيحكي الفيلم عن مارك اللي لقى نفسه وحيد على كوكب المريخ مع إمكانيات محدودة جدا جدا، عشان يستخدم ذكائه وكل الإمكانيات المتاحة عشان يفضل بس عايش، لحد ما يقدر يبعت رسالة لوكالة ناسا على كوكب الأرض إنه لسه عايش ويحاولوا يساعدوه. يا ترى بقى هيقدر يتحمل ظروف الحياة على كوكب المريخ ويقدر يتواصل مع أي حد من الأرض؟ ده اللي هتشوف في أحداث الفيلم الحلو قوي ده. And I'm gonna have designed to last 31 days. So I gotta make water and grow food on a planet where nothing grows. But if I can't figure out a way to make contact with NASA, none of this matters anyway. We've got an incoming message. Mein Gott. Mark Watney is still alive. In your face, Neil Armstrong. Okay, so let's do the math. I have enough food to last for 50 days. He's going to starve to death long before we can help him. So I'm gonna have to science the shit out of this. He's 50 million miles away from home. He's totally alone. What the hell is he thinking right now? I am the greatest boss. Tell my family that I never stop fighting to make it home. في المركز الأول محجوز للمبدع توم هانكس، الفيلم اللي من إنتاج 2000 بيحكي عن تشاك نولان اللي بيشتغل مدير تنفيذي في شركة فيديكس للشحن، وده بيخليه طول الوقت بيسافر حوالين العالم عشان يحل المشكلات اللي بتواجه الفروع. تشاك اللي عايش حياة سعيدة جدا مع حبيبته كيلي، واللي في يوم احتفالات عيد الميلاد بيستدعوا تشاك عشان يحل مشكلة في ماليزيا عشان يسافر على طيارة الشركة، وفي أثناء الرحلة تحصل عاصفة رهيبة جدا وتتحطم الطيارة بسببها وتقع في المحيط الهندي. عشان يصحى يلاقي نفسه على جزيرة لوحده ومفيش أي ناجي معاه، ويحاول تشاك إنه يعمل مركب، لكن دايما الأمواج كانت بترجعه تاني على الشط. يا ترى بقى إيه اللي هيحصل وهيقدر يستحمل قد إيه على الجزيرة ده اللي هشوف أحداث الفيلم الروعة ده اللي يستحقه بكل جدارة إنه يكون هو معانا النهاردة المركز الأول. Should have gotten on that plane. They think that I am right here. 100 miles squared. That's a search area of 500,000 square miles. That's twice the size of Texas. From the Academy Award-winning director of Forrest Gump. We live and we die by time, don't we? Tom Hanks. You wouldn't have a match. Any chance, would you? At the edge of the world. لو ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.